بدي احكي معه قول له ما بدي. معلش بابا اتركه بس ما يثبت عليه الميتور. هذا هيك رح يعمل وهذا كمان. Бебе! Не искам да ми го пипа. Няма нищо да го направи. Много кучета ли има горе? Дай телефона ти, ако искаш. Не, не. Добре. Ради. Кучета ли има горе? Не. يلا امشي، اركب الميتور وامشي نروح من هون، يلا. ما عم يفهم عليك بابا. Искаш да правим състезания, аз ще тичам, ти ще караш. ما رح يلحقك، يلا. Искаш ли? هلا شوف، ورا شوف. ارفع رجله، ارفع، شفت بابا، ارفع رجل الميتور. يلا. انتبه. رادي، بتعرف ليش سلتت؟ لانك عم تطلع على الولد اكثر ما عم تطلع على الميتور. ادعاس بنزين، هلا امه بتيجي بتاخده، ما رح يطلع يوقف لعندك. ادعاس البنزين واركب روح، ما رح يخلوه يلحقك كثير. روح خلص اتركه، هلا امه بتيجي بتاخده. روح، شو بدك بيطلع قدامك؟ لاحقوا هذا الولد، ما بده اياه يلحقه. يلا روح روح روح. هذا الولد بده يلعب معك. طب يا رادي بده يلعب معك الولد. لا بده يخرب لي. طب يلا روح من هون اطلع يلا. امشي نروح نشوف امك وين راضي. امشي روح يلا روح. وين طالع من هون طيب؟ هلا بتفضى بطاريته لراضي هذا بتطلع على البيت. يلا روح اطلع دعاس بنزين. منين بدك؟ يلا انزين. هلا قل له بعد لي، قل له لا تعيط بابا. يلا تعال انزل. يلا اطلع. يلا اطلع. انتبه رادي. بدي العب معك يا راضي، طب بدي العب معك. Хайде да ходим при мама. Хайде, остави батко да кара. Остави баткото да си кара мотора. ايه خلص راح. شايف قديش كبير، اكبر منه وهو اكبر منه. ايه ولد بابا، انت يوم كنت صغير كنت تروح لعند العالم تطلع اغراضهم ولا لا؟ ايه. انت ما كنت تروح، بتعرف ليش؟ لا. لانه عندك كثير اغراض. عشان هيك ما كنت تروح لعند حدا، كنت تيجي لعندي تقول لي يابا اشتري لي وانا اشتري لك. ايه.